أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. موضوع حلقتنا النهاردة في حلقة جديدة في رمضان، الشهر المبارك لينا علينا جميعا. النهاردة مشروع تربية، الحلقة الثالثة من مشروع تربية عصافير الزينة. مشروع تربية عصافير الزينة زي ما اتفقنا مشروع مربح. النهاردة مشروع تربية الكناري. الكناري برضو لقيته من المشاريع المربحة زي ما معودكم. بقول لكم دورة المشروع بتاعنا بتاخد قد ايه. دورة المشروع بتاعنا دوت بياخد هنا 4 شهور. طيب اجيب الكناري ديت في عمر قد ايه علشان يدينا انتاجية على طول؟ نجيبه في عمر 9 شهور. زي ما اتفقنا انا من مفضلي ان انت تجيب الحاجة تديك انتاجية على طول. هتصرف في الاول حاجات بسيطه، فروق بتاعتها بسيطه مهياش كبيره، بس يبقى الانتاجيه بتاعتك لقيتها على طول معاك، مش محتاج ان انت تصبر عليها. يبقى هتجيب الكناري في سن 4 شهور 9 شهور يا ربي، هتقعد معاك حوالي 4 شهور تلاقي انتاجيه كويسه منهم. طيب هل الكناري زي العصفور الاسترالي وزي الكوكتيل الذكر قدامه نتايه؟ لا، هنا الموضوع بيختلف شوية. هنا ممكن تحط الذكر ليه نتايتين، تمام؟ الذكر الواحد ليه 2. طيب احنا لو قلنا ان احنا هنربي 30 فرد، 30 فرد يبقى هيبقوا عبارة عن اللهم صل على سيدنا محمد 15 جوز. هيبقوا 15 جوز، يبقى 30 فرد يعملوا 15 جوز. هنعمل منهم 20 نتاية وهنعمل 10 ذكورة، تمام؟ هنتفق مع بعض ان كل قفص فيه ذكر قدامه نتايتين، تمام؟ طيب الجوز بكام؟ الجوز هيعملوا حوالي 700 جنيه. بيتراوح سعرهم من 700 750. لو حاجة كويسة والريش بتاعها كويس واللون بتاعها كويس بيوصل ل 750 و 800 على حسب الحاجة اللي انت هتجيبها. طيب تكلفة المشروع معانا في الأول، الروح اللي انت هتشتريها اللي هي عبارة عن الكناري هيعمل معاك حوالي 2100 جنيه. زي ما اتفقنا بالنسبة للأكل هنجيب لهم بلكم وفرالس برضو. الشكارة هتعمل لها حوالي 300 جنيه برضو. هتقعد معانا وقت ما هتقعد، برضو أكلتهم ضعيفة، برضو هندخلهم الخيار الخاص دخل لهم. طبعا الكلام اللي انا بقوله ده بواقي، يعني مش هتروح تجيب لهم كيلو خيار وتقطعه لهم وتحطه لهم، لا. انت بواقي الاكل اللي عندك بس قبل ما يتطبخ، سواء برضو الخضار او الفاكهه بتحط لهم الحاجات دي، بتبقى فيتامينات طبيعيه بياكلوها. وبرضو ما يمنعش ان انت نحط لنا حوالي 100 جنيه في تكلفه المشروع دوت للفيتامينات والكالسيوم والمعادن اللي انت تقدر تضيفها لهم سواء على الاكل او تضيفها لهم سواء على الميه. طيب الانتاجيه بتاعتك علشان تظهر بسرعه لازم قبل كمان ال4 شهور لازم تهتم بيهم اهتمام كويس جدا. زي اي روح انت بتاكلها وتشربها، لا كمان تديها فيتامينات. طيب يوصلوا في ال3 4 شهور يدوك انتاجيه كويسه. طبعا برضو ارجع اعيد واقول ان الانتاجيه اللي انا هقولها دي برضو متوسط، ما هواش اقصى حاجه ولا هو اقل حاجه، ده المتوسط. بيدينا 10 تجواز. يبقى ال15 جوز اللي احنا جبناهم اللي هم عباره عن 30 فرد كناري، عباره عن 20 نتي و10 ذكور، بيعملوا معانا انتاجيه في خلال 3 4 شهور 10 تجواز. بسم الله ما شاء الله، رقم محترم، 10 تجواز. الجوز يعملوا كام؟ طبعا صغيرين، مش هيبقوا يتباعوا بنفس سعر الجواز اللي انت جبتهم ب 700 جنيه، هيدخلوا في حوالي 300 جنيه. 300 جنيه الجوز 300 جنيه، بسم الله ما شاء الله،
في سعر محترم هيعمل لنا حوالي من 3 ل 4 شهور 3000 جنيه انتاجيه محترمه جدا جدا جدا. من حوالي 3 ل 4 شهور يديك 3000 جنيه. 10 تجواز ده المتوسط. طبعا كل ما اهتمنا بيهم الانتاجيه بتاعتنا تزيد، تلاقي بسم الله ما شاء الله الزغليل بتاعتك بتزيد اكتر واكتر. مشروع مربح وكويس جدا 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 مشروع تربيه الكناري. يعني في تنويه بسيط كده حابب اقوله لكم. يا ريت في مشروع تربيه العصافير الزينه تبقى انت عارف الاول هتسوق عند اي محل، او لو في عندك قرايب او صحاب تسوق لهم العصافير الزينه دي، لان في ناس كتيره جدا بتبقى يعني عليها اقبال كويس. فانت اما بتبتدي المشروع تكون برضو عارف انت بعد الثلاث 4 شهور هتديهم لمين، عشان ما نجيش بعد الثلاث 4 شهور نلاقي ان الدنيا يعني انت مش عارف تسوقهم لمين. لكن هم مطلوبين، يعني ان شاء الله رحت المحل بتاع عصافير هتلاقيه يشتريها منك، مش هيقول لك حاجه، بس علشان موضوع السعر معانا يزيد يبقى انت تعبت ولقيت مقابل في الاخر ليك مجزي، ما تبقاش حاجه ضعيفه. عصافير الكناري ان شاء الله في حوالي سنه ممكن تدخل لك بسم الله ما شاء الله 4 دورات من عصافير الزينه. الدوره الواحده تدينا حوالي 10 تجواز. يبقى احنا بنتكلم في حوالي ربح من 3 ل 4 شهور 3000 جنيه متوسط. بنتكلم سنوي بسم الله ما شاء الله 12000 جنيه. 12000 جنيه من مشروع تربية عصافير الكناري الزينة. ده كان موضوع حلقتنا النهاردة. مشروع تربية الكناري مشروع أنا شايف إن هو مجزي ومربح، بيدر دخل كويس. التسويق بتاعه بس يكون في الأول تعرف بس هتديه لمين الإنتاجية بتاعتك، علشان ما تبقاش حاجة مركونة عندك. وطبعا مفيش حاجة بتقل، هي بتزيد. ده مش تخوف، ده نصيحة علشان اللي عايز يربي حاجة يكون مسوق لها من قبليها. ده موضوع حلقتنا النهاردة. يا رب يكون مشروع كويس وعجبكم. قناتي وقناتكم نكبر مع بعض إن شاء الله. لايك، سبسكرايب، نفعل الجرس للكل علشان كل جديد يوصل لكم إن شاء الله ونكبر مع بعض. قناتي وقناتكم. السلام عليكم.